أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لأماناتهم والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. في جنات مكرمون. أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين. عن اليمين وعن الشمال عزين. عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. أن يدخل جنة نعيم.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم أي पे इदगाम करो